مثلث برمودا معروف أيضا بمثلث الشيطان، إنه من أشهر الأماكن المرعبة وسيئة السمعة في العالم، ويقع في شمال المحيط الأطلسي، وتقدر مساحته بنحو 500,500 ميل. تقول الإحصاءات إنه حوالي 300 سفينة و75 طائرة مروا من هناك، ولم يعد لهم أثر حتى يومنا هذا. وكل عام نرى نظرية جديدة تحاول تفسير هذه الظاهرة، ولكن لم نتوصل إلى تفسير نهائي لها. لذلك يمكننا أن نقول إنه شيء خارق للطبيعة. اليوم سنقدم لكم حالتين غريبتين مرتا بهذا المثلث، لكنهما لم يختفيا تماما ولم يحطما، بل عادا مرة أخرى إلى الحياة الطبيعية بعد فترة من الاختفاء ظل فيها في غياب تام، ثم عاد مرة أخرى إلى أرض الواقع. طائرة عادت بعد الاختفاء ل45 عاما وراء ذلك المثلث، ورجل خرج للإبحار قليلا في تلك المنطقة، لكنه مر بما لم يمر به بشر من قبل، وعاد إلى الحياة مرة أخرى وهو على قيد الحياة ليحكي ما حدث له من قصص غريبة ومخيفة في ذلك المكان المنعزل عن العالم الذي نعيش به. قبل البدء في موضوعنا اضغطوا على زر الإعجاب لنتعرف على عدد الأشخاص الذين سيهتمون بهذا المقطع. الرابع من شهر سبتمبر عام 1954 أقلعت تلك الطائرة من مطار بألمانيا، وهبطت في البرازيل بعد 45 عاما من إقلاعها. تلك الطائرة المختفية هبطت وعلى متنها 82 هيكلا عظميا، بالإضافة إلى قائد الطائرة والطاقم بأكمله. وقد كانت تلك الحادثة تأكيدا على أمر ذلك المثلث الشيطاني الذي عانت منه عشرات السفن والطائرات التي مرت من هذا المكان، سواء بالاختفاء أو التحطم. لكن الغريب في الأمر هو عودة الطائرة بالركاب بأكملهم. يزعم المتابعون والمكتشفون لتلك الطائرة أنها قد اختفت تماما في غضون بضع ثوان، وسافرت مئات الأميال عن المكان الذي كانت تحلق به، ولا أحد يعرف ماذا حدث لها في تلك الفترة. وقد تصدرت تلك الرحلة المسماة سانتياغو 513 عناوين الأخبار في تلك الآونة فور اكتشافها، كما وصفتها السلطات البرازيلية بأنها أطول رحلة على مر التاريخ. أقلع ركابها أحياء وعادوا وهم هياكل عظمية مفارقين الحياة. اكتنف الغموض تلك الرحلة منذ أن حلقت فوق مثلث برمودا، بعد أن اختفت من الرادارات وانقطع الاتصال بها وبطاقمها بالكامل. فزعم الكثيرون أن الطائرة قد تحطمت ومات كل من عليها، لكن بعد 45 عاما من تلك الحادثة حدث ما لم يتوقعه أحد، فقد ظهرت الطائرة قرب المطار بالبرازيل وهبطت به بالفعل. على الرغم من ذلك لم يكن هناك أي اتصال بين برج المراقبة بالمطار وهذه الطائرة. وبعد فحص الطائرة من قبل رجال الأمن والمسعفين، اكتشفوا أن طاقم الطائرة و88 راكبا موجودون في مقاعدهم بالفعل، لكنهم كانوا عبارة عن هياكل عظمية. وقد رفضت السلطات التعليق على الأمر، لكن هناك من العلماء من يفسر ذلك بأن تلك الطائرة قد دخلت في حالة تسمى بالتشوه الزمني، لأنه ليس هناك أي تفسيرات أخرى لذلك. ماذا تعتقدون أنتم؟ أخبرونا في التعليقات. قصة أخرى مرتبطة بمثلث برمودا يحيطها الغموض، وهي قصة حقيقية وقعت بالفعل لرجل يسمى توماس، كان عالقا في مثلث برمودا. وقد كشفت السلطات في فلوريدا بالولايات المتحدة الأمريكية عن هذه القصة، لكن كانت تشبه فيلم الخيال العلمي، لكن في الواقع ليست كذلك. ما حدث لتوماس براون صاحب 56 عاما في عام 2009 يكشف الكثير من الحقائق عن هذه البقعة، ويعطي حلا لنظريات عديدة وإجابات لتساؤلات عدة. توماس براون خرج إلى البحر بزورقه من فلوريدا ناحية ساوث بيتش، تاركا ملاحظة في الفندق الذي نزل فيه هو وزوجته تقول إنه نزل في نزهة صغيرة بقاربه وأنه سيعود في اليوم التالي. وقد كان توماس يعمل في شركة مسابح ل30 عاما صانعا للزوارق والقوارب، وما لم يكن يعرفه أحد أن هذه المرة ستكون هي الأخيرة التي سيرى فيها توماس، وقد مرت 7 سنوات كاملة.
اختفى توماس تماما فيها ولم يعد له أي أثر، وقد خرجت السلطات وفرق الإنقاذ للبحث عنه، لكن لم يره أحد في أي مكان، لا أصدقائه ولا عائلته، لا أثر له، وكأن الأرض قد ابتلعته، أو بالأحرى ابتلعه البحر. مرت سنوات وقد حزنت زوجته حزنا كبيرا على فراقه، وفقدت الثقة في عودته مرة أخرى لمرور تلك الفترة الطويلة. في 25 من أغسطس عام 2016 تلقت الزوجة هاتفا بضرورة الحضور للمركز الصحي التابع للمدينة لمعالجة قضية اختفاء زوجها، مؤكدين لها أنه تم العثور على قاربه. لم تتمالك نفسها من البكاء ريثما وصلت ورأته. انفجرت بالبكاء عندما وجدت زوجها في المستشفى متعبا جدا تفوح منه رائحة كريهة وفاقدا لأسنانه، وقد بكى بكاء شديدا عند رؤيتها، لكن لم تكن لديه القوة للوقوف ومعانقتها. صرخت في الشرطي وقالت إنه هو، واحتضنته من شدة الفرحة به. ثم حكى لنا توماس كل ما مر به، حيث قال إنه خرج للاستجمام والاسترخاء في قاربه، يتأمل كثيرا ويشرد بتفكيره فيما وصل إليه هو وزوجته. دقائق معدودة من التفكير، ثم قرر العودة إلى الشاطئ مرة أخرى، لكن عندما قرر تشغيل القارب لم يعمل. عاينه عن قرب وكان كل شيء على ما يرام، فقرر استخدام اللاسلكي ولكنه أيضا لا يعمل، فقرر إيقاد النار لعل أحدا يكون قريبا ويراه لإنقاذه، ولكن كل هذا كان من دون جدوى. ثم حاول النوم قليلا في الليل إلى أن طلع النهار، واطمأن بصوت البواخر من حوله، لكنه سرعان ما اختفى هذا الصوت عندما خرج توماس من مقصورته، لكنه لمح جزيرة بعيدة محاطة بالنباتات. لكن ما لفت انتباهه أكثر هو طحالب حمراء كانت تحيط بالمكان هذا، لم يرى مثلها من قبل على الرغم من درايته بها جيدا. نزل توماس على تلك الجزيرة وقد رأى بقايا قوارب وقردا ينظر إليه من بعيد وحطام طائرات. تجول توماس في تلك الأرض لعله يرى آثارا للحضارة، لكنه كلما تحول في الجزيرة يجد نفسه عائدا إلى نقطة الصفر من جديد ولا يصل إلى شيء، فبقي في مكانه منتظرا أحدا يأتي لإنقاذه، لكنه لم يظهر أحد، كما أن مخزونه من الطعام قد شارف على الانتهاء، فكان عليه أن يبحث عن الطعام والشراب في كل مكان. ومع مرور الأسابيع تعلم استخراج المياه من النباتات والأعشاب بطريقة التجميع والتكثير، وكذلك عاش على صيد الأسماك الصغيرة. وقد قام في الأيام الباردة بإشعال الحطب وبعض الأخشاب من أجل الشعور بالدفء في هذا المكان البارد، لكنه بعدما شعر بالتعب بدأ في مراقبة القرد الذي كان يأتي إليه ويتتبعه، لكنه لم يستطع ذلك لأنه كان كلما يقترب منه يختفي القرد تماما، وقد ظل قرابة سنة كاملة على هذا الحال. أصبح توماس واهن القوى تماما، شفاهه تقرح وشعر بالتعب الشديد، كما بدأت أسنانه في التساقط، وقد فهم أن الوقت بدأ يداهمه، وقد دخل إليه الظن أنه سيموت عاجلا أو آجلا في هذه الجزيرة، وربما يصبح هو طعاما للقرد وليس العكس. لكنه لم يستسلم لذلك تماما، وبدأ في صناعة أدوات شراعية وتجديفية حتى يتمكن من النجاة. المحزن في الأمر أنه كان ينظر إلى المسطحات المائية التي لا نهاية لها أمام ناظريه، مما أكد أنه ميت بالفعل. وعندما أقبل الليل سمع صوت طرقات على باب مقصورته ينادونه بصوت مرتفع: هل من أحد هنا؟ فتح الباب ووجد أمامه رجلين يبدو عليهما أنهما من خفر السواحل. لم يصدق توماس ما رآه أمامه، وبدأ ينظر إليهما بفرح شديد حتى سقط مغشيا عليه، فالتقطاه وحملاه بصحبتهما ونقلاه إلى مصحة قريبة، وتم إخبار الزوجة، وهذا كل ما حدث. ثم خرج توماس بعد عدة أيام من المستشفى وقد تعافى تماما. لكن هذه القصة الحقيقية تطرح الكثير من التساؤلات التي دارت حول هذا الأمر. هل كان هذا القرد حقيقيا أو أنه من وحي خياله؟ ومن أين أتت الطحالب الحمراء على الرغم من أنه لا وجود لها في هذا المكان في الماء المالح؟ كما ذكر توماس أنه عاش على هذه الجزيرة لمدة سنة كاملة، على الرغم من أننا نعرف أنه قد غاب 7 سنوات وليس سنة واحدة. فهل غاب عنه الزمن أيضا أم أنه لا يعرف الحساب في تلك المنطقة؟ ومن أين أتت القوارب المحطمة والطائرات الساقطة على هذه الجزيرة؟ ولماذا لم يقرر العودة إلى منزله إلا بعد سنة كاملة على حد زعمه في هذه الجزيرة المهجورة؟
ماذا تعتقدون أنتم بشأن هذه القصة الحقيقية؟ هل دخل توماس في بعد آخر من أبعاد الزمان والمكان كما دخلت الطائرة السابقة؟ أخبرونا عن آرائكم في التعليقات أسفل المقطع. هذا كل شيء لليوم. هل تريدون أن تشاهدوا المزيد من المقاطع على قناتنا؟ سأساعدكم على ذلك. اضغطوا هنا على زر الجرس وستصلكم فيديوهاتنا أولا بأول. شكرا للمشاهدة.